يرفع الميت هكذا برفق قليلا، ثم على بطنه هكذا يفعل. غالبا إذا كان يوجد شيء في أمعائه فإنه ماذا سيخرج بإذن الله. ثم يضعه مرة ثانية برفق، ثم يأخذ قطعة قماش هو سيدخل يده، ثم يفتح، يحاول فتح رجليه قليلا، ثم الماء سيكون من هنا، ينزل على قبوله. هو يستعمل بقطعة القماش القبل والدبر. طبعا إذا خرج شيء طبعا يحاول يبعدونه عن الميت إن كانت هناك نجاسة. ثم يبدأ بعد ذلك إذا كان نجاسة انتهى من غسله، يبدأ بغسل ايش؟ توضيئه. نعم، توضيئه. فيبدأ بهذا باليد الأولى اليمنى، ثم بعد ذلك اليسرى، ثم بعد ذلك هنا. واضح؟ نعم تمام. ثم بعدما ينتهي يغسل رأسه، ثم يبدأ بأطراف أصابعه. البداية تكون بأطراف الأصابع، ثم يذهب حتى يصل إلى المرفقين ويدير الماء على المرفقين. ثم بعد ذلك الطريقة الثانية نفس الشيء إلى أن يصل الماء إلى المرفقين. ثم يمسح الرأس، ثم الرجل الأولى يبدأ من أطراف الأصابع حتى يدير الماء على الكعبين. هذا انتهينا من الوضوء. الآن غسل الرأس 3 مرات. طبعا يضع يده على أنفه وعلى فمه، ثم يحاول أن يغسل الرأس كله. هذه المرة الأولى. المرة الثانية، المرة الثالثة. ثم بعد ذلك يبدأ بغسل شقه الأيمن. يدخل الماء، ثم بعد ذلك يكمل الرجل، ثم الفخذ لا يجلد، يأخذه الفخذ، وهذه هذا بصب الماء عليها. تصب الماء فقط. بصب الماء عليها. إذا كانت زوجة تفعل تمر يدها. ثم بعد ذلك يبدأ الغسل على الشق الأيمن هكذا، ثم يدخل الماء، ثم بعد ذلك يدخل الماء هكذا، ثم يكمل. يكون هذا انتهى الشق الأيمن. ثم يبدأ بعد ذلك بالشق الأيسر بنفس الطريقة، يغسل، يتابع من البداية من المنكب إلى، ثم يغسل كذا، ثم يوضع الماء، ثم نفس الطريقة يوضع الماء، ثم يغسل ماذا؟ رجله اليسرى، ثم يقلبه برفق، ثم يقلب برفق. طبعا هذه أسهل طريقة، مسك اليد هكذا من أجل ويحاول قدر الاستطاعة. ثم نفس الشيء في سجن وما ممكن يستخدم الليس، ممكن ثم وهذه تكون الغسلة الأولى بهذه الطريقة انتهت. ثم يعيد الثانية، ثم الثالثة بالماء والكافور. فإن خرج منه شيء مثل ما ذكرنا يعيد الرابعة والخامسة. فإن خرج منه شيء يعيد السادسة والسابعة، والأخيرة تكون دائما بالكافور. لكن في السابعة إذا خرج شيء بعد الخامسة مثل ما ذكرنا يسد كل المنافذ التي استمر الخروج منها، ثم يغسله السابعة، وتكون هي يكون الماء يعني في البرد يكون يعني دافئا. نعم، يراعى كأنه حي. نعم، كأنه ماذا؟ كأنه حي، كأن الإنسان هذا حي. مثل ما تفعل لنفسك تفعل له. فإذا كان مثل ما قال الدكتور، إذا كان البرد قارسا فيدفى الماء من أجل ماذا؟ من أجل غسله. طب سيدنا لأي شيء هذا اللي الموضوع هنا؟ هذا للماء، يعني تسهيل الماء.
نستطيع مثال الاستنجاء نستعمله، تمام. لأنه غالبا أنه يخرج كل ما تبقى من النجاسات. ثم إذا انتهينا من التغسيل طبعا تؤخذ الجثة وننتقل إلى المكان الثاني. هل مكان هناك وسيلة جيدة لأخذه؟ الأخذ طبعا هذا المنقل. هذا المنقل طبعا هذا أحسن شيء. هذا المنقل يركب ثم يؤتى به إلى كيف يركب؟ هذا يركب هكذا من هنا ومن تحت يضع اولا ثم نعم هذا يرفع عليه الميت. هذا يؤخذ زي النقالة. زي النقالة تماما. يؤخذ هكذا وبرفق طبعا أقفله وبرفق يدخل هنا من تحته. نعم ثم يوضع الميت عليه ثم يؤخذ إلى. وإذا كان استطعنا أن يكون الغسل والتكفين في مكان واحد فتؤخذ الجثة. نعم لكن ركزنا في مكان واحد. نعم إذا كان في مكان واحد. إذا هنا ليس في مكان واحد فتؤخذ في بعض الأحيان يؤتى إلى هنا السرير إلى هنا. نعم. السرير إلى هنا من أجل ماذا؟ تكفين. فينزل مباشرة يستطيع هذا. وهذا الأفضل لأن هذا يجعله متماسك. متماسك الجثة تكون متماسكة، نقلها يكون متيسر وسهل. لا إذا ما استعملنا هذا فلا مانع بأن تؤخذ الجثة يأخذها مثال أحد من الأمام وأحد من الوراء وأحد من الوسط ثم تنقل برفق على المكان من أجل التكفين. طبعا دائما استخدام القطن يا شيخ فقط في حالة خروج، لكن إذا ما يخرج ما في لكن بعضهم يضع